السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نوجد حرشة سائلة بالحليب في 5 دقائق من اسهل ما يكون. تعملها في الفطور ولا تعملها في العشية وزي الوليدات الصغار كتعجبهم. انا نخليكم المقادير في صندوق الوصف. تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر وما تنساوش بارطاج وما تنساوش لايك. نديك اليديدات ديالكم زوينين. يلا تبعوا الفيديو. مع السلامة. We'll be right back.